دابا البلايص اللي هما كنا حيدنا منه خويناهم غادي اللي دوزنا منهم هذيك باش قطعنا غادي نكوليهم بالكولا باش يتجمعوا هكا. غندير واحد شويه في الراس ديال الكولا هكا. دابا غادي نشدو هاد البلايص هادو اللي خاويين اللي حيدنا منهم هادو بحال هاد البلاصه هادي ولا هاد البلاصه. دابا غادي نشدو هادوك الكبارات غنديرو فيهم هاد الديكور هذا بهاد الكوايه هادي كنديرو هاد الديكور هذا هكايا كيجينا هنا من بعد كنحطو هنا كنلصقوه بالكولا في ديك البلاصه. وهاد الصغارات ما غنديروش ليهم داك الديكور باش حيت من الكوارث غادي كتخسر داكشي غير دوك الكبارات. بحال دابا هادي غادي نصايبو لهادي وهادي هي مازال دابا ولكن كنقطع من الجناب تتولي هكايا باش تولي هكا تولي عندها هاد الشكل هذاك. ومن بعد بالكوايه كندورو ليها ديك بالكوايه بحال هكا باش تعطي بحال هاد الديكور هذا هنا هكا. وكنلصقوهم بالكولا وكنكملوا العمليه ديالنا ديال السيمه كلهم. ها هما الصوار قطعتهم كلهم كيجيو على داك الشكل على داك الديكور. دابا جاتني واحد الفكره باش غادي هاد البلايص هادو اللي ما درناش لهم هاد الزواقه دايره غادي نبقاو نبونتيو عليهم بهاد الراس ديال هاد الكوايه هادي بحال هاد الشكل. غادي نكملو على هاد الشكل هذا. دابا غادي نبداو في العمليه ديال التلصيق. كندير شويه ديال الكولا دابا هو الشكل النهائي ديالها. دابا غادي نكملو على السيمه ديالنا الكروشيه. دابا الاخوان من بعد ما نشف لينا الديكور ديالنا اللي دوزنا عليه السيمه والكولا كيما العاده كنوجد واحد الديكورات اللي غادي نصبغ بهم. بحال الصباغه غادي نستعمل الصباغه هذه كحله مائيه ديال الماء والكري مفتوح. ها هو وجدته هنايا الكري غير الابيض شويه الابيض كتزيد ليه واحد جوج قطرات ديال الكحل وكنخلط. اذا كان مغلوق كنزيد ليه البيض على حسب الاختيار.
ديال كل واحد. وهاد الحبيبات صغارين ديال الحجر مهرمش هكا. وهاد اللون هذا غنستعملو نستعملو غير واحد شويه ونشوف الا مزيان، حيت هو ماشي يقري ولكن هادشي اللي كاين عندي انايا. وغادي نخلط مع هذا اللي يقري، هذا بحال التفرتيت ديال الحديد، غنستعملو مع هذا ونشوف كي غادي يجي في الديكور. دابا غادي ناخذ الديكور. انا قلت بان غادي هادو البلايص هادو كلهم نصبغهم بالكحل. دابا في الاول غنصبغ كامل هذا بلا باز الكحل، كامل الكحل كله، ومن بعد غادي نبقى نختار الالوان اللي غادي نبقى ندير. بحال دابا حنا هذاك الديكور هذاك الحجر غنحاولوا نديروه هنايا، داك الكري هنايا وهنا وهنا، وهاد البلايص كلهم هادوك، وهاد البلاصه هذه اللي بقات بالكحل. ومن بعد غادي تشوفوا المراحل ان شاء الله. من بعد ما كنصبغوها كامله بالكحل وحتى من الجناب بالكحل هكايا، كنجيو لهاد البلايص هادو، هكايا، هادو فين غادي نديرو داك الديكور اللي بالكحل. ما كنصبغوش كلشي في خطرنا، غادي نصبغو دابا غير هاد الدائره هادي وواحد الصباغه باقا ما نشفت، كندردرو هذاك الديكور هذاك وننتقلوا لبلاصه اخرى. كاع اللي بغينا نديرو الديكور ديما الديكور كنصبغ واحد شويه وكندردر هذاك الديكور باش يشد. واحد الصباغه كتنشف كيشد فيها بحال هاد الطريقه، بحال هكا. ولو كنخدمو كنحطو شي ورقه باش هذاك الشيء ما كيضيعش لينا بزاف، حيت غنبقى نفرتو كتبقى يطيح للارض. من بعد كنردو كنحطو ورقه بحال هكا، كنديرو هاد الطريقه هادي، كنشد بحال دابا الصباغه هكا. كنكملوا الطريقه على كلشي، كاع هاد الدائره هادي وهادي وهادي، 4 دائرات غندير لهم هذاك الكحل هذا. انا دابا كنزيد واحد هاد شويه من هذاك اللي داير بحال الحديد بالكري مهرمش، طريفه صغارين ديال الحديد هذاك غادي نزيد منه شويه. كنشوف كندير غير واحد شويه نشوف باش يعطي منين نشعلو داك الشمع، كيعطي واحد الديكور غير واحد شويه هكا، مكثرش منه شويه. دابا غادي ندوزو للابيض، غنديرو الابيض في هاد البلاصه هادي في الاخر. نخليهم ينشفوا باش نمروا للمرحله الاخرى.
دابا غادي نكملو على هاد البايس كلهم ديما الكريكا من الفوق. هذيك الصغيرة غندوزها مع هادي الخضرا. الطريقه ديال الشتاء باش كنا كنديروا السيمه، خلينا الشيو بحال كتجي مشوكه، كنشدو في الكارطه كنمسحو مزيان. كنجيو للبلاصه هادي كنبداو كنضربو غير اليوسك. كنستخدموا هاد السبراي هاد السبراي هادي هي ترانسبارون، كتخلي الديكور كيبان لامع. دابا غادي نرش بالرحيل، هنا غادي تكون الريحه غنخرج للبالكون غادي نرش. خليت كيف قلبي وزدت ومشيت، راه في بالي وقا نسيت، غنكون كيف ما بغيت، غير ضيع لي ديما وعايش ماشي بحال عيش الناس، حياتي مشكل بلا احساس، درنا الخير وطحنا في الشر، دنيا مظلمه بحال سنيت الحساب والمكتاب، دابا يتحلوا كاع الابواب، مليت والله تعيت، مليت الدنيا وجبنيت، صي صافي الريا مشات، تكويت ونسيت اللي فات، تبقى فيا الصحة لمشات، نسيت البلية شقيت طريقي بالشليل، بليتيني بالتخمام، نتمشى وسط الظلام، مسافر بلا قنديل، مهدود الحيل، نعفر في الايام، طريقي مليها رسام، يا ويلي ويلي يا ويل، خايف نقول عيت وانا يا عاد بديت ويا مغبون سهران الليل الليل الليل، ويا ليلي يا ليل، وسيهمي يا ليل، دوي جرحي يا ليل، ويا ليلي يا ليل، فجيهمي يا ليل، وسي دمعي يا ليل، ويا ليلي. حكمة القدر وتصرف المكتوب، ويا علم الغيوب،
العالم كذاب، وشكون اختار في الدنيا يكون مغلوب، عايشينها بالمقلوب حتى لينا غنصبر.